باب لا يقول العبد لمالكه ربي ولا المالك عبدي. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يقل أحدكم اسق ربك، أطعم ربك، وضئ ربك، ولا يقل أحدكم ربي وليقل سيدي مولاي، ولا يقل أحدكم عبدي أمتي. زاد مسلم في رواية: كلكم عبيد الله وكل نسائكم إماء الله، وليقل فتاي فتاتي غلامي، وليعزم مسألة ليجزم بها محسنا ظنه بالله.